عسلامة البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا هاد la vidéo تاع نهار اليوم، طاولة جديدة كالعادة والعوايد. اليوم حبيت ندير عفايس خفاف البنات parce que مانيش ناكلو بزاف، حتى الكمية مانيش ندير quantité كبيرة، تقدروا يعني بكمية صغيرة تحضروا طاولة وتزينوا طاولة تاعكم وبصحه ولهنا ان شاء الله. Bon البنات، اليوم هاي لك الطاولة تاعي زينتها درت زيتون، درت roulé poulet البنات تاع الدجاج. انا كان عندي صدر تاع الدجاج يعني ماشي كبير صغير. درت معدنوس، البصل كما راكم تشوفوا قطعوهم هكا صغار، ويجي بنين يجي هايل هذا الطبق. ما التوابل ما فيهش بزاف، درت شوية فلفل كحل ودرت شوية تاع القرفه، هذا ما كان، وشوية تاع الملح bien sûr كما راكم تشوفوا. هاي ليك ونديروا la chapelure. انا درت 2.5 مغارف تاع la chapelure وحبيبه تاع البيض باش نلمو بها le roulé تاعنا ال poulet هذايا. واللي يحب يدير زوج، يدير poulet ويدير viande hachée يقدر يدير، parce que هادوك يجوا زوج طبقات، يديرهم ويحشيهم بالفرماج في الوسط ويروليهم، كي تقطعيهم يجي poulet ويجي la viande. انا اليوم درتو غير بالدجاج، درتو غير بالصدر تاع الدجاج كما راكم تشوفوا. ها هيك كنت عجنتو هكذا، درت شوية زيت في يدي وجبت papier film البنات، هاي ليك باش ما يلصقليش. هكذا حكمت هكذا، بسطو هكايا بيديكم، ولي غاشي bien sûr يضعفوا الكمية. انا ما نضعفش الكمية، هذا كفاني فيه مية البركة والحمد لله. ها هيك بسطو كامل هكا بيدي، يجي بنين صدقوني غير يجي بنين هايل. شوفوا ومن بعد جبت ال fromage blanc، اي نوعية تاع فرماج يكون عندك ديري. انا كان عندي هاد ال fromage blanc قطعته هكذايا وبديت نحط فيه في ال roulé ديالي. شوفوا هكا ستفتو ومن بعد نبدا نرولي فيه bien sûr. والقدرة تاعي راهي فوق النار parce que انا نفورو نديرو يفور ها هوك، وتضغطوا هكذا بالعقل بيديكم وراكو تخدموا. ها هيك نروليوه bien ومن بعد نغلقوه très bien بلا زيرو في الغلاق باش ما يتحلكمش et tout، ونغلقوه في les côtés، نعقدوه في les côtés من ومن. هذا هو الطبق الرئيسي اليوم اللي درتو، roulé بالزيتون كيما راكم تشوفوا. نعقدوه من هاد les côtés، ومن بعد نجيب papier aluminium نديرو في papier aluminium، نغلفو bien كيما راكم تشوفوا ونحطوه يفور bien sûr. المدة تاع الفرن تاعو ساعة، خليوه ساعة يفور. كي تجوز هذيك الساعة نحيوه bien sûr بالسيلوفان، نخلوه يبرد شوية باش نديروه في المقله يتحمر تحميره خفيفة. ها هيك هنا رحت la sauce تاع الزيتون، جبت مقيله هكا درت فيها شوية تاع الزيت، جبت حبه بصل هكذا، بصل اخضر انا درت اليوم، درت حبيبه تاع بصل هكذا قطعتها. البنات الا عندكم champignons ديروا champignons، الا ما عندكمش كيما انا ما كانش عندي champignons، ما درت champignons معليش، بالك المرة الجاية ولا عاودتو ندير champignons. نحب champignons في الزيتون، ما كانش عندي. ها هيك كيما راكم تشوفوا خليوه يتقلى شوية البصل هذاك مع شوية تاع الزيت. ومن بعد نجيبو التوابل ديالنا bien sûr اللي هما الملح، فلفل الكحل، وشوية قرفه، وشوية سكنجبير. ها هيك هذا ما كانوش يجوا في التوابل تاعو. شوفوا شوية هذا تاع سكنجبير نحبو في les sauces blanches، وشوية فلفل كحل. نخلطو كلش. هكذا. من بعد جبت زروديه كنت قطعتها انا بهذيك القطعة زعما هكا باش تخرج لي ديكور تاعها شباب، لي الموس تاعو مبرج هكا. عليك كيما راكم تشوفوا الكمية ماشي كبيرة بزاف، ما درتش quantité كبيرة، درت شوية البنات. وجبت الزيتون اللي كنت انا غليته، الزيتون غليته وصفيته، ودوك نديرو مع الزروديه اي طيب. ها هوك شوفوا، ونديرو وريقه تاع الرند bien sûr، لازم الرند يكون حاضر في طاجين الزيتون هكذا، ونمرقو ونخلوها طيب. ها هيك. وهنا طلت عليكم ماما اليوم بوصفه الخبز المطلع، قالت لي انا نديروه لكم، ماما ديروه لكم. هاي لك البنات دارت 3 كيلات دقيق رطب، ودارت نص كيله فرينه، دارت مغرفه ونص تاع خميره تاع الخبز، ودارت مغرفه تاع السكر. شوفوا، وجابت ما دافي شوية، دارت كيله ونص تاع الماء دافي، الكيله اللي كينا بها الدقيق هي اللي كينا بها الماء، دارت كيله ونص. شوفوا، وبدات تلم فيه كيما راكم تشوفوا. ها هيك. نبداو كامل نلمو فيه. يعني من كي بدا رمضان ما درتش المطلع حتى اليوم، parce que كنت ندير الكسرة des fois. ها هوك، يعني كل خطره واش نديرو، بلا ما نساو يعني البنات، ما نتلهاوش غير في المطلع ونتناو في الماكلة ونساو حق ربي سبحانه، نقراو القران، نصلوا، نصدقوا، نتقاسموا مع جارنا ولا ما عندوش. هاد الاشياء لازم تكون البنات في الشهر الكريم. ان شاء الله ربي يغفر لنا ويتقبل منا الصلاة والصيام وقراءة القرآن يا رب العالمين. ونشدو فامنا maximum البنات، نشدو فامنا maximum ان شاء الله يا ربي. هنا جفنا ماما كانت جات هاد صغيرة شوية، قالت لي دوك نحطو فوق le plan de travail باش تخدمو. ها هيك. هنا دوك باش دارت الملح، ها هيك، وبدات تدخل فيها بالعقل في الملح. دوك تزيد له شوية ما، ها هك، وجا روعه، جا هايل خفيف، الدار كاع عجبهم. يعني ما فما ما ديرو. ونديرو هكا، تبدا تزيد في الماء شوية باش شوفوا la pâte العجينة تاعكم لازم تجي خفيفة، لازم كي تمسوها كيما راكم تشوفوا تلقاو الخفة. هاي ليك شوفوا تجيكم خفيفة. من بعد ماما دهنت شوية الجفنه تاعها بشوية تاع زيت كيما راكم تشوفوا، وحطت الخبز تاعنا يخمر في الجفنه. انا هنا الزيتون تاعي شوفوا كنت عريت عليه باش نشوفوا، لقيته يعني طاب. ها هوك. سمحوا لي نبحبحه شوية. جبت شوية la crème fraîche، درت شوية هكذا تاع la crème fraîche باش المرقه تاعي تجي شوية خاطره هكذايا، تجي عاقده شوية كيما راكم تشوفوا. نخليوه يغلي واحد 10 دقائق مور ما نديرو la crème fraîche ونطفيوه. وش هي طيبة. هاي ليك حنا نبارطاجيو ونعاودو نقولو نبارطاجيو الوصفات مع الناس باش يدوا افكار، وبالك اليوم طيبتي هكذا، غدوه طيبي على وصفاتي، غير غدوه هكا ويا رايحة. ها هيك. من بعد نجيبو هكذا الخبز تاعنا خمر، يعني كان خمر تمتم parce que كانت الكوزينة سخونة، وبدينا نقرصو فيه هكا. نديرو حنا درناه يعني قرصناه ودرناه في الفارينه، ما درناهش في الدقيق البنات. ها هيك شوفوا. ومن بعد جبنا ال torchon تاع الخبز، هذه خاصة غير الخبز دايرينها. رشينا الفرينة بصح à peine رشت ماما، ما كثرتش بزاف، وبدات تبسط فيه هكا بيدها. ومن بعد كي سخن مور ما خلاتو 10 دقائق تاني موراها، دارتو في الطاوه طاجين تاع الخبز وحطاتو يطيب. هاوك. ال roulé تاعي بعد ما حليته البنات هاوليك خليته برد شوية باش نجوزو في المقله بشوية تاع زيت. هنا كنتقسم لكم مريومه الخبزة ها هيك. قولوا لها في les commentaires واش رايكم في الخبزة، بالاكم تسيوه كامل تسيوه لازم. شوفوا الخفة تاع الخبز جا هايل، شاهيناكم في الجنة. وسمحوا لنا يا البنات. هاوليك خدت التحميره تاعو. دوك جبت le plat تاعي قبل الاذان، يعني كنت نجري شوية. انا نحب الماكلة تكون سخونة، je sais pas ما علاباليش est-ce que نتوما كيما انا ولا لا. لا بديت نسقي هكذايا في التبسي هيدا تاعي. en même temps كان جا صاحب خويا يفطر معاه، جابو ها هيك. شوفوا سقيت كامل هذاك الزيتون في التبسي هكذا، وستفت هذاك ال roulé وجا بالطبع والشان والبنه. واش نحكي لكم ما نحكي لكمش. وكي تقطعوه هكا يعني يجي زاكي. شوفوا rouleau صغير، يعني roulé صغير، يعني ماشي كبير كبير بزاف، يعني خرج لي كمية لاباس بها ها هيك. شوفوا ستفتو كامل، ونديروا له رشه تاع معدنوس ونقدموه للعائلة تاعنا، ويجي يحمر الوجه حتى كي يجوكم ضياف ولا présentable ديروه. تحبوا ديروه بالجلبانه، تحبوا يعني كيما تحبوا، ما تقيدوش بالزيتون، تحبوا تقولوا les frites ولا ديروا الخضرة مفوره ولا، وتحطوه معاها ال roulé، يجي شباب ثاني présentable تقدري تاكليه ها هيك. الواحد يبدل شوية، هذا ما كان بدلو بك شوية. وبديت نحط في الطاولة ديالي اللي كانت بدلت اليوم، حطيت ال service blanc بال rose، حبيت نغير شوية. هذا salade تاع الفلفل والحميص. انا الاسرة تاعي تحب غير هاد les salades البنات، c'est pour ça ما كثرش les salades. هذا اللحم الحلو، هذا البوراك اليوم درتو بالبطاطا والمعدنوس وال thon، بدلت شوية. واليوم درت الحريره، قررت انه انا ندير الحريره نغير شوية، alors درت الحريره كما راكم تشوفوا. وفطرنا بصحة ولهنا. جاز نهار خفيف ظريف. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا les j'aime commentaire.